السلام عليكم جميعا. وعليكم السلام. هلا بابو ضياء، هلا وعمو، تفضلوا. الله يساعدك عمو. بيبي شلونك؟ هلا وعمه. بيبي انت هم صرت نفس ابوك، ما تجي تشوفني، زعلانة منك اني. بيبي عندي شغل ودراسة امتحانات. هلا باخويا وابن اخويا الحلو، شعجب تذكرتونا وجيتوا؟ خل اروح احضر لكم اكل على السريع. اقعدي لا تتعبين نفسك. عمو هاي شنو شعرك منتول؟ زين منه طويل، سوي مثل شعرنا. عمو هاي تسريحه جديدة. انا على ابو هيك تسريحه، قبل كنا هيك احنا. بيبي انا اختار لك المرة تخبل، ما تتزوج اذا ما اني اجيب لك اياها، ابوك اني زوجته على ايدي. تمام بيبي بكيفك. ايه حجية عافية. عمه ضعفان، امك ما تسوي لكم اكل؟ صاير عوده هالضعفك ما حلو. لا اني ما اشتهي اكل. امه كل شي تسوي له هو ما ياكل. عمو هسه انت بمرحلة شباب، اعرف المن تختار يا صديق يكون وياك، ابتعد عن اصدقاء السوء يضروك. صحيح عمو. اسمع من عمك زين. بيبي لا تصرف فلوسك على شيش بيش، صير ابو فليس، اجمع الفلوس حتى تشتري بيت. ان شاء الله بيبي. حجية هذا كلاوتشي ما يفكر بمستقبله. عمه دربالك، ترى اكو بنات يسوون سحر يسحرنك وياخذنك، مو تحكي ويا اي وحده. وصلت عمه افتهمت، خلي ياخذنا احسن. عمو ما دام انت موجود تعال وياي نشيل الغسالة نحطها بغير مكان. قول يا الله. تمام عمو يلا. بيبي سوي لي الوقت والتاريخ مال تليفون ما اعرف له. تدللين بيبي. عمه خما تضوج اذا اصخرك، رجع هذا الماعون لجيراننا اللي بصفنا بيت ام محمد. لا صدق كذب عمه، جيبي. يابا شو وقت نروح بعد؟ اصبر هستونا جينا فالساعة زمان ونطلع. هاي لو اصدقائك كان بقيت يوم 100 سنة كديش.